هلا جايز، رجعنا لكم فلوج جديد. اليوم رايحين على مون بيرز، تعالوا معي. يلا هينا طالعين، هينا وصلنا. هلا يلا نلعب. احنا جاهزين للالعاب، تعالوا معي. 2 3 مين يدب الثاني اسرع؟ إلينا خسرت. 2 3 مبسوطين؟ مين اللي رح يتخبى هلا؟ طيب اللي رح يتخبى رح يكون التليفون معه، ولازم الثاني يحذر يدور عليه. اوكي؟ هلا جايز انا لازم اتخبى منه. مش عارفه وين اتخبى جايز بصراحه. اتخبى جوا الطابات ولا اتخبى جوا الكوزين؟ انا راح اضلي طلعت هون. اوكي اتخبى جوا الطابات. خلاص نتخبى فوق. ابدا تعالوا شو لولو استنوني. 1 2 3 حلوة لولو. واو شوف شكلك. واو يلا ابعدي انزل. يلا انا انزل ابعد. يوسف مش عارف يسوق. بصراحة ما بسوق. One, two, three. آدم حلوة يا إلينا. يوسف 3 مين أسرع؟ رائد أسرع. لولو مبسوطين؟ كتير حلو. جايز هون في كتير ساعات والعاب. جايز هون في كتير ستوري بتقرأ. ستوري بتقرأ. هاي كلها